سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو هذا ان شاء الله يلقاكم في احسن حال. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم هنايا في الدار عند دار حماتي طلبوا مني الدجاج بالدغمير، وكاين الدجاج عندهم دجاج بلدي، دجاج بلدي التربية ديال الدار ما شاء الله تبارك الرحمن. انا تبلتهم، خديت جوج وتبلتهم من بالليل، تبلتهم من بالليل كما كنديروا لهم. انا بغيت نشارك معاكم وتشوفوا كيفاش غادي يجيني، لانه ما كيطيبوش بحال الشكل ديالنا بالدغميره. وقلت راه هذا انا شلت لي واحد البصله رقيقه وشوية ديال سكينجبير طري، سكينجبير طري والكركم وشوية ديال الزعفران شعره وشوية ديال القزبر اليابس ومعلقة ديال زيت العود واللب ديال حامضه مصيره، اللب ديال الحامضه مصيره، واللهم صل على النبي، وحطيت ورقة ديال سيدنا موسى صافي، وشوية ديال الماء ومليحه والثومه دقيتها مع الملح وصافي، وتبلتهم هكذايا وخليتهم وعمرت القلب ديالهم ديك البصله اللي انايا شلطتها مزيان وتبلتها في داك التوابل، عمرت القلب ديالهم هكذا وغطيتهم وخليتهم بايتين في هاد التوابل. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نصبهم، وحبيت باش نشارك معكم هذا الفيديو هذا، كنتمنى انه ينال اعجابكم. وكنبقى كنكون فرحانة بصراحة ملي كيطلبوا مني شي حاجة هنايا مغربية، فهما بصراحة كيعجبهم الماكلة ديالنا بزاف. وكثر شي الدجاج هذا بالدغميره هذا طالبه اخت راجلي يعني بالاسم، جاية لعندنا اليوم عند دار حماتي وقالت لك لا والو اليوم انا باغا الدجاج بالدغميره بالبصله، وديك الدغميره كتديروا لي. ويا سلام بعض المرات كنديرو بالدغميره والزيتون ونقلي ليه شوية ديال الفريت ونحطو، كيجي غزال روعه. كنتمنى الفيديو يعجبكم وينال اعجابكم. انا حبيت نشارك معكم، تبارك الله ما شاء الله، حنا انا راني نتعلم منكم وطباخات احسن مني بألف درجه. يلا تبعوا معايا الفيديو. سيدنا محمد عليه السلام. انا غادي نغطيهم دابا ونخليهم يتبلوا مع راساتهم حتى يطيبوا. غادي كتفتهم وغادي نحيدهم ونرمي البصيله وندير الكبيدات ديالي والكانصات وداكشي ونخليهم يتكرملوا. الشيطان شيطان لعن وهو خزيوه. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. ضرب الطبال خرجوا الهدية، قولوا يما ترضي عليا. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. لو دار للا يا دار البنات، البارح عمرا واليوم اخوات. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. جيبوا الحنة جيبوا هدي الدغميره ديالنا ها هي وجدت، العروسة ونمشي بحالي. والدجاج كيتحمر في الفران. وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. قدك مليح للحنة يا لالا، خاتم جديد لازمنا، خاتم جديد.